Donc voilà, بدينا sur Gilles FM نحكوا على la communication اليوم. أنا مع أميرة اليوم. أميرة رايحة تبان نورمالمون. كوكو. Évidemment, مرحبا بكم. يسكاكر بلاما. J'espère que vous allez bien. Allez, branchez 94.7. Gilles FM. Voilà, donc restez branchés. كتبوا لنا les commentaires تاعكم. Normalement اليوم كاين connexion شابة مش راح تتكوبا. restez branchés وكتبوا لي les commentaires تاعكم. بون مازال ما يطلعوش les commentaires. مي دوكا مع الوقت دوكا يطلعوا normalement les commentaires. راني نستنى فيكم. Et on va partager معكم le sujet تاع نهار اليوم اللي هو la communication وكيفاش الكوميونيكاسيون الاتصالات التواصل مهم جدا جدا في انه يساعدنا في حل المشاكل تاعنا وتحسين علاقاتنا. اهم شيء العلاقات. اونتر بارونتيز حطيت لكم في الفيديو الخاصه بالعلاقات في اليوتيوب تلقاوها راهي ديسپونيبل. كنت بارطاجيت لكم ما تنساش علاش نلوم ياك علاش نلوم لا شونسون علاش نلوم وعلاش تلومي نحبها سيت شونسون. علي 84 دقائق راكم تسمعوا في جيل FM 94.7. والسلام عليكم يسكاكر بلا ما كالعاده يعطيكم الصحه اللي خيرتوا 94.7 ديما. راكم تسمعوا في عيشها صح اللي تجيكم كل خميس من 4 ل 5. فيها نحكيو على حياتنا اليوميه على مشاكلنا على لي زامبيسيون تاعنا. واليوم راح نحكيو في واحد السوجي لي تري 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 امبورطون كالعاده. لي سوجي تاعنا كامل سون امبورطون في عيشها صح. يقول لك احنا كي نزيدو نتعلموا نهضروا باسكو ما يكونش عندنا فوكابولير ديجا ما نعرفوش ميم با نبرونونسيو الحروف. افيك لو طون الفوكابولير تاعنا يتعمر مي لا كومونيكاسيون تاعنا تنقص. ايوي راح نهضروا على لا كومونيكاسيون والامبورطونس تاعها في حياتنا. كيفاش لا كومونيكاسيون تقدر تخلينا تكون عندنا حياه اجتماعيه مليحه وين نتواصلوا مع كامل الناس اللي دايرين بينا. راح نحكيو على لامبورطونس تاع لا كومونيكاسيون في الكوبل في لا في سوسيال ولا في بروفيسيونيل. هذا كامل من 4 ل 5 اي بيان سور مع ضيفتنا اللي تشرفنا وتجينا كل خميس رشا نشتا. Salut Amira, chers auditeurs, merci pour l'invitation. Et comme chaque jeudi, on est là pour vous aider de façon à ce que vous allez vous développer et vous allez développer vos relations. Inch'Allah. Et justement, رانا هنايا باش نعيشوها صح باش فوالا نحكموا شويه لي زاستيوس من عند رشا مع لي زانفيتي تاعنا اللي في كل مره كما قالت يعاونونا ويمدوا لنا دي كونساي ولا دي فوا ما نسحقوش ميم با دي كونساي جوست كو واحد يفكرنا في حاجه نعرفوها باش نقدروا نديروها. لا كومونيكاسيون تري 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 امبورطونت و اترافير عفوا اترافير ليميسيون تاعنا في كل مره وين كنا اون ريسوا دي زابيل نفهموا بلي هذاك المشكل اللي كانوا يحكوا لنا عليه نو شيرز اوديتور و زوديتريس يكون على جال لا كومونيكاسيون باسكو ما راهوش فاهم الشخص اللي راه معاه. دونك باش نقدروا نفهموا الناس اللي راهم معنا لازمنا ان بون كومونيكاسيون. هذا كامل راح يكون من 4 ل 5 في عيشها صح على جي اف ام. دونك نتوما اللي راكم تسمعوا في 94.7 غيستي برونشي رانا مع بعض حتى 5 تاع العشيه. خليكم تسمعوا شيرين الجمي علاش اليوم ونرجعوا جوست Alors, ما مشي يطلعوا لي لي كومونتير تاعكم malheureusement je sais pas pourquoi. J'espère que يطلعوا لي دركا لي كومونتير. Peut-être ديروا شويه لي جيم لي كور باش يطلعوا لي كومونتير. Je sais pas qu'est-ce qu'il y a. هاد لا شونسون أميرة هي اللي دومونديتها باسكو تحبها أميرة. Je l'adore. Franchement, c'est ma chanson, c'est mon chanson préférée. C'est mon coup de cœur. Alors قولوا لي نتوما تاني إذا كان في موضوع الكوميونيكاسيون est-ce que vous communiquez bien, est-ce que vous ne communiquez pas bien, est-ce que عندكم problème في الكوميونيكاسيون صراو لكم déjà des problèmes à cause de la non communication. اليوم رايحين on va traiter ensemble هذا le sujet ونمدوا لكم كالعادة des conseils باش هكذا
تستفادوا منهم وتطبقوهم في حياتكم اليومية. Donc, on est en direct sur JLFM 94.7. Bien sûr, vous pouvez nous appeler. خليت لكم le numéro de téléphone اللي تعيطونا فيه في le script. سمح بيناتنا على خير، سمح بيناتنا. السكريبت اللي النص المرافق لهذا اللايف. Enjoy your time. Thank you. We wish that you are enjoying with us our time together. Ça va تسلكي شويه اونغلي؟ ليتل ميتش ميم با. انا ما كنتش على بالي باللي اون بارونتيز اللي نحكيها لكم، ما كنتش على بالي باللي نحكي اونغلي. دائما نشوف دي فيلم، نشوف دي شونسون، نسمع دي شونسون ونفهم، حتى نهار حطيت روحي امام الامر الواقع، خرجت مع ان جروب اللي يحكوا اونغلي وحطيت شغل بلونجيت في البحر، لقيت روحي باللي فينالمون راني نحكي بيان اونغلي وانا ما كنتش على بالي. tu vois دونك il faut toujours تحطي روحك devant le fait accompli باش ديري هذيك الحاجه. تسناوش تقعدوا تتعلموا باش دير لا ادخل فازي فونس، il faut foncer باش طلع مواهبك. en même temps بارطاجي هاد لو لايف مع فو زامي باش هكذا هما تاني يستفادوا من لي زانفورماسيون اللي رايحين نمدهم لكم اليوم. باش تبداي؟ Je vais annoncer la question. D'accord. من بعد نبدا l'importance de la communication. وشنو منين يجي البروبليم تاع لا حابين نبداو منين يجي البروبليم. نقول لك علاش؟ نعطيك لا سيتواسيون تاع لا سيناريزاسيون اللي درت عليها. فوالا تري بيان بارفي، هذه نبداو بها. عجبتكم لا شونسون شويه؟ صوت العذب. شكون هذه اللي تغني؟ شيرين نجمي تونيزي. وي اعطيني ديريكت ما ديريش جينجل. والعشرة معكم نتوما نو شيغ زوديتريس اي زوديتور ما راحش تون اوني توجور لا معاكم. يلا رجعنا لعيشها صح. والسوجي تاع اليوم لامبورطونس دو لا كومونيكاسيون في حياتنا. والسوجي تاعنا ديالها اليوم تقدروا تشاركونا ابارتيغ من دركا تعيطونا على 021 69 27 الى كيسيون هي اسكو صرا لكم بروبليم في حياتكم بسبب بسبب لو مونك دو لا كومونيكاسيون. دونك تحكوا لنا على لي سيتوياسيون اللي عشتوهم. يعطيكم الصحه نتوما اللي راكم تجيو تعيطونا، يعطيكم الصحه نتوما اللي راكم تتبعونا في لاباج فيسبوك. يعطيكم صحة كاملين. تحية كبيرة لرانيا الشابة رانيا اللي هاوي خالتها اللي راهي تسمعنا من القبة. تحية تاني المايا ميم اللي راهي تسلم على راشا. حنا تاني نسلموا عليكم ونقول لكم يعطيكم الصحة اللي راكم تتبعوا فينا سواء في لاباج جي اف ام ولا في لاباج عيشها صح مع أميرة راكي. يلا راش نروحوا ندخلوا ديريكتومون في صلب الموضوع. اهم شيء صلب الموضوع. احنا نورمالمون ما عندناش لو بروبليم دو لا كومونيكاسيون اي باسكو بارل ترو دي جون بارل بوكو. ديزولي لكن le problème de l'hypercommunication. pour les animateurs et les animatrices de la radio qui parlent trop تحياتنا. exclusivité. alors donc احنا نحكيو على l'importance de la communication في حياة الواحد. باينه بلي الواحد باش يوصل شو يشوف شنو الحاجه اللي صرات له. بس دي فوا كاين حاجه كاين سيتوياسيون اللي حابه نبداو بها. جون سي با انا بيرسونيلمون موالفه تصرالي وبالك الناس ثاني كانوا يسمعوا فينا لي زوديتور موالفه تصرالهم. دي فوا انت راك تخمي في حاجه في سيتوياسيون صرات لك افيك اون با دير ان كوليغ اون امي طون ماري تا مامون دو فوا اي لا سيتوياسيون اللي تدور في راسك tu commences à faire un scénario طلعي سيناريو شغل انت تقولي وهذاك الانسان راه يقول لك في راسك بصح انت لا تيماجيني واش يقول لك هذاك الانسان. بعد à ta grande surprise tu te surprends باللي ما سي با سكيل سي با لا ريبونس. الحلقه الاخيره ويطلع الجينيريك وتزعفي وتبكي ويصراو لك كاع هيك مع الاخر كي تكومينيكي مع هذاك البنادم سي با دو تو واش كنتي تخممتي.
Voilà, C'est vrai. c'est vrai justement. C'est la plupart du temps هذا وش يصرى et c'est ça l'effet de la non communication. علاش خيرنا هذا le sujet justement parce qu'on a constaté في les numéros اللي جازوا بزاف باللي la plupart تاع les problèmes اللي كانوا يجوزوا علينا c'est à cause سببها الوحيد هو عدم التواصل ولا la non communication. Donc la cause هي généralement يقولوا في les études scientifiques ou psychologiques باللي généralement c'est la femme. يعني pas exclusivement mais la femme هي اللي عندها هاد la particularité بزاف c'est que elle attend toujours que l'autre يفهمها sans يبادر. que voilà يبادر يبادر. كما كنا نسمعوا في هذيك لا شونسون تاع قبيل فريمون تيبيك شونسون تيبيك زعما نحبك وما نبينش. exactement وانت جونغ سنيتك تقول لي وانت ما قلتليش donc c'est ça parce que كما قلت لك la femme la particularité تاعها هي toujours تستنى باللي المبادره كما قلتيها تجي من عند l'homme mais bien sûr نلقاو des cas particuliers انه تانيك des hommes يكونوا هكذا donc l'idée انه عشان نخليك تكملي برك في النقطه لانه عندنا مكالمه حبيت نقول بلي سامحيني قطعت لك كلامك مي راهي تسنى صافي معليش on prend l'appel اليوم فوالا سي ا ترافير لي زابيل تاعكم اللي راح نقدروا نحكيو على نيمبورط. داكور دونك جازيه اللي كانت قالت باللي هي كانت صغيره وما كانتش elle s'exprime mal ومن بعد elle a eu des dépassements هذا هو généralement c'est ça la conséquence انه quand on n'exprime pas on s'exprime pas les gens prennent la gentillesse comme faiblesse c'est toujours ça هاد l'issue وبين قوسين انا كنت من بين هاد الشخصيات quand j'étais petite j'étais 180 degrés justement c'est que كنت كانوا يصراو لي بزاف دي كيما هكذا على ميم كا جونغ الناس يهضروا انا j'ose même pas parler et toujours j'avais mal à la gorge parce que je m'exprime pas. Exactement, genre tu as quelque chose, une boule qui est là et tu peux pas la faire sortir. C'est ce qui cause même les maladies, l'asthme, le goitre, tout ce qui est des maladies respiratoires parce que c'est la non-expression justement. Justement, pardon, Racha في هذه النقطة que des fois كي تصرى لك situation où tu réponds pas, tu communiques pas, نجو نحسوا فيك حاجة ولا نقولوا لك درتي حاجة ولا نعيطوا عليك ولا et tu communiques pas parce que je sais pas pour une raison ou une autre ومن بعد واش يصرى لك que toujours تقولي كان خير قلت كذا وكذا. Exactement. j'aurais dû نقول هذيك العفسة, j'aurais dû me défendre. Donc هذه من بين les symptômes اللي نعرفوا بهم بلي y a un problème في la communication c'est que من بعد كي يجوز الحدث تولي tu te culpabilises وتقولي j'aurais dû faire ça et ça وتزعفي على روحك. Et la deuxième des choses c'est que tu prépares des scénarios à l'avance من بعد tu dis rien c'est que تقعدي مع روحك tu te dis انا كي نتلاقاه نقول له كذا وكذا وندير له كذا وكذا وكذا mais en fin de compte tu fais rien بعد في الاخر je connais pire par exemple المتحدث له قدامكم نكتب في ورقه وش راح نهضر باسكو على بالي ما نهضرش على بالي فاس اون سيتوياسيون هكذا من على بالي بلي مانيش رايحه نقدر ما واش ندير نكتب لي بوين oui كما نقول والو دونك اليزا voilà justement donc هذه la cause حبيت نقول donc pour voir la source c'est généralement l'enfance et l'entourage تاعنا اللي toujours يقولنا اسكت ما تهدرش انا نعرف خير منك tu donnes pas ton avis donc نكبروا على هاد لا programmation تمشي في le subconscient تاعنا ça fait généralement des chocs dès le premier âge تاع l'enfant c'est que تسكتيه parce que l'enfant في الديبي عنده il a besoin de communiquer pour s'exprimer باش يبين يثبت بوجوده كما نقولوها احنا donc هذاك لو بلوك اللي ديري له نتيا يسبب له صدمات donc il se programme automatiquement باللي ما يقدرش il s'exprime et c'est ce qui fait انه كي يكبر يصراو له هاد لي سيتوياسيون دوماج دونك لي بارون خلو لي زونفون تاعكم ils s'expriment على الحاجه اللي يحبوها واللي ما يحبوهاش ابري مدو رايكم سافا لي زوديتور تاعنا راهم ديجا فاهمين اللعبه تاع apparemment راهم اليوم برونشي فريمون برونشي on est fiers de vous très bien دونك كنا نحكيو على بلي فوالا لونفونس واحد كي والف il répond pas ولا والف il s'exprime pas ما يعطيش رايو وين كي يكبر كما قالت تكوني في ان انتوراج وين راكي محميه افيك تي بارون ما يخلوكش تهضري ما مش رايحين يحقروك مي دي فوا وين تلقاي روحك برا لازم انت ديفوندي على روحك تما وين كيما قلت لك توجدي دي سيناريو دونك ماذا بينا الا كان واحد من لي زوديتور ولا لي زوديتريس اللي يسمعوا فينا الا انتم ثاني كنتوا توجدوا دي سيناريو قولوا لنا ماكمش وحدكم فوالا توقف في المرايه هكذا وتقول انا كي راح يقول لي كذا وكذا راح نقول له راح نجاوب جينيرالمون تصرا بالك في الخدمه avec des responsables on va dire entre guillemets هذه تصرا دونك واحد دائما ايماجيني روحو يهضر مع لو ريسبونسابل تاعو ديجا شفناها في كارنفال في الشرع اللي كان يهضر مع المرايه دونك فوالا ولا تصرا تاع قال لك بسباسي ماشي كارنفال في الشرع لا ماشي عطلة نفتش كارنفال في الشرع
لا لا كاينه بعد نجبدها لك بس سينو قلنا فوالا ميم في الكوبل باسكو دي فوا تلقايهم يقول لك كونسامي غير انا ومرتي توجور مي يفو كومونيكي دونك بوكو يعني تلقاو دي سوجي تحكيو عليهم justement oui et c'est ça en fait pas uniquement le en fait كاينه حاجه peut-être راح نستبقوا انه الاحداث la thérapie de groupe. La thérapie de groupe هذه c'est quoi c'est une thérapie اللي يستعملوها les psychologues اللي يجيبوا un groupe de personnes يحطوهم كل واحد لو بروبليم تاعهم مش شرط يكونوا عندهم نفس لو بروبليم يحطوهم مع بعضهم و ils leur stimulent pour communiquer le fait que هذوك les personnes يجوزوا je sais pas un moment donné مع بعضهم كل واحد راهو يحكي في l'expérience نتاعهم rien que la communication a donné يعني من بعد في les résultats يلقاو باللي une amélioration في نفسية الناس هذوك دونك هنا نشوفوا باللي la thérapie de groupe هذه سي ان دي زوتي اللي هما من بين دي زوتي دو كومونيكاسيون اللي يعاونوا بزاف لا بيرسون rien que le fait de parler ça guérit فما بالك on parle on communique pour résoudre des problèmes ou là pour donner son point de vue ou là pour s'exprimer en quelque sorte vis-à-vis une situation quelconque. وكان ان بوين تري امبورطون اللي لازم نحكيو عليه هو الجوجمون دونك انت كي ما تكومونيكيش افيك لي زوتر راح يكون عليك ان جوجمون باسكو كي كيما قلت لك سيناريو طلعت هبطت تقولي هو يبونس سا ولا هو داير هكا اي فوالا يكون عندك ان جوجمون اللي بالك يكون غلط oui la plupart du temps on voit le scénario qui se répète à chaque fois parfois مع les couples beaucoup plus ou là quelle que soit la relation تلقاي باللي un des جهة من le couple on va supposer par exemple la femme تشوف حاجة تشوف un comportement quelconque avec son mari هي sur place elle va donner un jugement elle va كيما قلتيها ترسم هذاك السيناريو في راسها وتبدا تطلع وتهبط والاخراج ولا كل شيء le premier rôle et tout من بعد هي puisque راهي رسمت voilà le problème وين صار c'est que هي رسمت هذاك le scénario elle va se comporter en partant من هذاك le scénario اللي رسمته هي ce qui fait واش رايحه دير راح تخلق مشكل ما كانش موجود اصلا elle va créer un problème من العدم ومن بعد دونك الطرف الثاني il va réagir selon حاجه اللي هي ما كانش منها باسكو هي دارت un comportement معين donc automatiquement le mari واش رايح il va ça sera une réaction de sa part من بعد كي يبداو يخرجوا في الخيط كما يقولوا يجبدوا في الخيط يلقاو باللي لو ديبي سيتي اون ايماجيناسيون تخيلي ان بروبليم بارفوا نسمعوا حكايات اللي كبار اللي وصلوا انتوندو هو لا باس تاع المشكل فريمون يعني جي لابيتود دونتوندر يعني دي سيتوياسيون وين فيزافي باغ اكزومبل لي كونسلطاسيون اللي نديهم مع الناس ولا يحكوا لي دي سيتوياسيون كي سون يعني كبار بزاف اللي بداو من سوء تفاهم صغير دونك لا سي لامبورطونس سي كو اون دوا كومبروندر باللي دي الديبي انا شفت حاجه je parle doucement هذه حاجه لا دوزيام اللي لازم نذكروها اليوم سي كو parler doucement وي باسكو سي فري سي تري امبورطون يقول لك ماشي غير واش تقول مي لاكسون النبره تاعك كيفاش تهضر الي تري امبورطونت باش تلحق لو ميساج 80% من لو ميساج يلحق باللو طون دو لا فوا ماشي لي بارول اللي تقالوا في لا كومونيكاسيون تاعك دونك حنا معروف علينا باللي ان طونك الجيريان جينيرالمون شعب منرفي بزاف دونك هضرتنا اوتوماتيكمون هضرتنا خشينا كي نكومباريوها مع دوطخ سورتو فوالا الجيران هكذا شويه وي حبيبي اكزاكتومون نو غير باغ اكزومبل كو لي تونيزيان عندي بزاف دي زامي تونيزيان اكزاكتومون دونك تلقاي بلي لو لونغاج تاعهم سي ان لونغاج اللي فيه فوالا سي ان لونغاج اللي فيه كيما نقولوها حنايا تحسي فيه بلا دوسور تحسي به بلي ميم مالغري tu connais pas la personne dès le premier contact هما يستعملوا دي تيرم اللي يرطبوا الجو كيما نقول فوالا عزيزي عزيزتي دونك هذه سي parmi les termes اللي qui font la différence rien que le fait ان on utilise un seul terme في la communication تاعنا قادر يبدل كامل المنحى تاع لا كومونيكاسيون دونك هنا بليس لو طون اللي لازم اكزاكتومون اون برون اون كونسيديراسيون النبره تاع الهضره تاعنا مثلا كيما قلنا انا شفت حاجه ماشي شرط اني جو مونبورت سيرت كاين ناس اللي دي جون فيوريو ناس بزاف مقلقين دونك تلقايهم مندفعين في الهضره تاعهم اوكي اون اساي دو ريغلي سا بتيت ا بتي شفت ان كومبورتمون اللي ما عجبنيش جو برون لا بيرسون اي جو بوز اون كيسيون سقسي نطرح سؤال بسيط جور انا شفت هذاك الشيء اسكو تقدر تعطيني اون اكسبليكاسيون للشيء هذاك اللي شفتو هنا
دي الديبي راني كسرت لو سيركل هذاك اللي قادره تروح ليه تكون فيه بروندر دو طون و لي نير كيما قلتي الواحد يزعف Exactement. وهذيك الزعاف اي سورتو من بعد نقولوا سافا سي ريبيركوتي على بليزيور شوز. اذا كاين دي زونفون زعف تخرجيه في لي زونفون، اذا كاين عندك خدمه زعف تروحي تخرجيه في الخدمه اي انسي دو سوي. دونك شوفوا الارتداد تاع هاد لو بتي جيست اللي قادرين دي الديبي اذا كان عرفنا كيفاش اوليو اللي انايا نغلق على روحي فوالا نكبر حكايه في راسي نغلق على روحي جو كومونيك سي تري سامبل. ايه اون كومونيك. احنا في عشها صح مازلنا متواصلين معكم حتى للخمسة تاع العشيه غير سي بلونشي غير الاذان. اوكي تري بيان. دونك كملنا شونسون اذان. اوكي شونسون اذان. اهلا لي زامي. مساء الخير اميره. اميره اختك حبيبتي. اميره من السعوديه. شوف اقسم بالله كرنفال في تشرا جابها لها. اكتب كرنفال في تشرا. اهلا جي في سبيسيال. اوكي سبيسيال ديديكاس من تونس. الوغ واش رايكم في لو سوجي تاع اليوم؟ عطونا انتم ثاني لي زانتيراكسيون تاعكم. اسكو فو كومونيكي بيان فو كومونيكي با؟ اسكو عندكم مشاكل في لا كومونيكاسيون؟ اسكو توجدوا الهضره قبل ما تهضروها ولا عندكم بروبليم تاع الكواط؟ باسكو سي فري كيما حنا عارفين في الدومين تاع الديفلوبمون بيرسونيل باللي المشاكل يعني الامراض الجسديه هي جينيرالمون تكون النتيجه تاعها تاع نفسيه معينه متعبه. مثلا كيما نقولوها حنايا مشكل تاع لو كواط هو سي ان بروبليم. هو عنده الحق هو ربحك عرضت مفتش طاهر ربحها. ماشي في كرنفال في دشان نقدم اعتذار رسمي للمخرج البسبوس اللي قلت له باللي الاخر نشوف فوالا كنا نحكوا اميره باللي اغلب المشاكل اللي تبان في ولا الامراض اللي تبان في الكور هي المشكل تاعها جينيرالمون مشكل نفسي. دونك كيما حكينا عطينا ان اكزومبل لو غواط ولا ميم لي زونجين باغ اكزومبل. دونك لي زونجين فوالا اللي هما بالعربيه كيفاش حنا نقولوا لهم كراجم بالدارجه. دونك مش لوزتين اوه برافو اللوزتين من فضلكم. دونك المشكل هذا جينيرالمون يكون السبب تاعو نفسي. يعني كاين حاله معينه باسكو هذه الشاكرا حنا نسموها شاكرا الحلق. هذه الشاكرا كاين فيها احتقان يعني انا ما عبرتش جو مسوي با اكسبريمي واش يصرى. كاينه طاقه اللي تحبس في هذيك الشاكرا. هذيك الطاقه واش تولي دير يعني ما كانش سريان الطاقه. دونك لي زورغان اللي متصلين ولا الاعضاء اللي متصله بهذه الشاكرا تتاثر اوتوماتيكمون يبان عليها المرض. لازم تعاوديها لنا عمري ما قلتيها لناش هذه. اي خلاص هذه الناس اللي تبعوا اللايف تاعي هذه لازم تقولها لنا سور لي زون دو جي اف ام. فوالا دونك نزيدو نحكيو لهم عليها. سي بور سا ما تخليوش روحكم لانه اذا كان وصلتوا لمرحله المرض لا مالادي اذا كان كاين مرض اللي بان على صحتكم هذاك معناه باللي كاين مشكل خلف هذا المرض. المرض هو مرحله فينال ستاد فينال يعني مرحله نهائيه تاع تطور المشكل النفسي ولا الخلل كلكو سوا. دونك ابري كاين ديفيرونت مالادي دونك ديفيرونت اكسبليكاسيون. وثانيك اذا كان حبيتوا تحوسوا كثير في هذا الموضوع كاين بزاف كتب اللي تحكي في هذا لو تيم. دونك يعطوا من بينهم لويز هاي اهم شيء. لويز هاي كتاب اشفي جسدك تعطيكم لا مالادي ولا ديفينيسيون تاعها وكيفاش يعني الخلل النفسي اللي كامل خلف هذا المرض وثانيك العلاج كيفاش تعالج هذا الشيء. اوكي دونك اشفي جسدك سي ان تيتر اللي ما il est disponible عندنا حنايا في لا ليبراري تاعنا. دونك vous pouvez le commander sur internet. فوالا دونك مانيش عارفه لي كومونتير تاعكم ما راهمش يطلعوا. انا نشوف لي فيو يطلعوا بصح لي كومونتير ما راهمش يطلعوا. بون ليسونسيال كراكم تحضروا فينا وتسمعوا معنا سي سا لو بلوز امبورطون. الوغ واش بقى لنا نحكوا ثاني اميره؟ نعرفوا هاد الشاكرا بلا ديتاي. بون حبينا نحكوا لا ديرنيير فوا قال لك ما تحكوش دي مونتي كيفاش كومون دو اكسبليكي الشاكرا حكايه ولا شاكرا هذه هنا كاين الطاقه سي دو اقول ليها مثلا الشاكرا هي ماشي فهم الشاكرا اي شاكرا سي كيفاش نسمع عجله الطاقه في الجسد الطاقي. كاين عجلات طاقه اللي يدخلوا لنا لينيرجي للكور نتاعنا. فهمتي؟ انت راكي فاهمه مي
باسكو تقدري تفهمي qui marche très bien. Le temps تاع الهضره سي فري il faut pas نروحو ديريكتومون نعيطوا نخلوها لوبسيون الاخرى. Exactement, voilà. كيما كنا حكينا أميرة vis-à-vis la thérapie de groupe, c'est que حنايا déjà c'est une bonne initiative انه كيما قال لك لازم واحد اللي يحط من روحه. حنا نقولوا باللي لازم واحد يدير لو بروميير با. اذا كنا في une famille ولا كنا في un groupe de travail ولا quoi que ce soit, حتى une relation à deux, il faut qu'il y ait une personne هذيك اللي elle fait l'initiative باش تبدل وباش تكسر هذاك لو سيركل. جوستومون رشا مانيش عارفه الا عندي الحق ولا لا. دونك جو بوز اون كيستيون سامبل. جينيرالمون نعرفوا بلي النساء هما اللي يهضروا بزاف. لا فام elle communique تهضر دي فوا بلوس كيف يعني سامبوني ميدام لا كنت سما فيها نو يعني صح المراه بطبيعتها تهضر تلقاي الراجل هو سيلي كي كالم. دونك بوتيتر لو جو سي با يعني كي يكون هكذا واحد ما يهضرش بزاف وواحد يهضر سي بيان ولا لازم ميم لا دوزيام بيرسون اللي هي كالم. شوفي هي سي با une question تاع parler peu ou parler trop comme c'est une question de parler là où il faut. La qualité c'est pas la quantité. Exactement. Donc voilà exactement. Donc هنايا bon واحد يهضر واحد ما يهضرش انا نشوف que ça crée l'équilibre. Parce que زوج يهضروا ما فراتش وزوج ساكتين ça se fait pas. Donc ça crée l'équilibre. واحد راهو ساكت le deuxième يهضر مي هنا كيما قال لك هو ta liberté s'arrête quand commence la liberté de l'autre. Donc انا وقت اللي نشوف باللي هذاك la deuxième personne je communique la deuxième personne نشوف باللي elle a ses limites elle a دركا ماهيش حابه تهضر je garde يعني نحترم لو شوا تاعها. Quand je trouve باللي elle est ouverte à la communication نحكي surtout ça parler là où il faut. Genre مثلا انا il y a un problème تانيك لو بوين هذا لازم نوضحوه سي كو ماشي توجور اون كومونيك يعني il faut voir la situation. يعني مثلا انا جو فوا لا بيرسون اللي قدامي راهي en colère très en colère ماشي نروح نجبد السوجي نقول لها نتيا ودرتي وانت ودرت non il faut laisser que le temps la personne هذيك elle se calme ونروح j'aborde le sujet doucement كيما قلنا il faut qu'il y ait un premier pas لازم واحد يدير le pas والدوزيام automatiquement راح تلقاي حنا كونط يكون عندنا هذيك الانتونسيون تاع ان on règle les problèmes تاعنا ولا عندنا نية بيان نية كيما نقولوها صافية ونية مليحة سي لينيرجي كي سيركول هي اللي elle va كيما نقولوها حنايا elle va régler les problèmes. Donc هنايا c'est très important ماشي parler tout le temps certes communiquer mais communiquer là où il faut. Oui كاين بروفيرب يقول لك نرقد بغيض وما نوضش على ندامة. دونك نرقد نستنى لو بون مومون نرقد على غيض راني زعفانة معليش نرقد مي فو با نخرج من فمي نيمبورط كوا. سي فري حنا نهضروا على le manque de la communication mais تانيك واحد qui dépasse ses limites l'hypercommunication pour certains voilà donc تانيك هذاك وي بس الارتيست تاعنا اكيد يعطيك صحة سلام سلامة. Et oui, c'est l'art de communication. Pour la troisième fois, je suis fière de nos auditeurs اللي راهم يتبعوا فينا اللي راهم برونشين. Donc ان شاء الله نتمنوا كامل الناس اللي يسمعونا يكونوا استفادوا. Donc si vous avez un problème إلا عندكم manque de communication عفوا في l'entourage تاعكم عليكم غير ديروا le premier pas, c'est très facile. Voilà, il y a كاين choisir les bonnes paroles, faire le premier pas pour casser هذاك كيما قلنا احنا هذاك le vide ولا le silence اللي يقتل l'atmosphère et choisir de bonnes paroles كيما قلنا et le bon temps باش هكذا la communication تاعكم تكون فعالة. Et croyez-moi هي certes c'est un petit peu difficile pour des personnes اللي يكونوا شوية réservées des personnes اللي ماهمش موالفين كيما هكذا تربوا peut-être ils ont eu des chocs في حياتهم à cause de ça mais croyez-moi c'est juste il suffit de faire هذاك avoir le courage de l'intérieur parce que je veux changer de la situation. Il suffit que tu casses la barrière ce qu'on appelle l'ice break ولا كسر الجليد. Là pour la première fois c'est bon هذيك l'énergie تتكسر et tout va rentrer dans l'ordre avec la répétition. En parlant de l'énergie voilà ما تقعديوش حاجه فيكم لداخل راكم حابين تهضروا عليها باسكو تقدر تاثر عليكم هذيك الانرجي نيجاتيف اللي راهي في الكور تاعكم تقدر تدور عليكم وتولي عليكم دي مالادي اللي داويو عليهم بدراهم كبار. وانا نعاود نقول لكم باللي الهضره باطل فو بروفيتي فو اكسبريمي الناس راهم قدامكم الا كان حاجه مليحه وصلوها الا كان بتي بروبليم سيو تلقيو لو بروبليم تاعكم. وما تنساوش باللي الدنيا ما هي غير 10% من واش يصيركم و90% كيفاش ترياجيو وتعيشوا مع واش صاركم. دونك ما تنساوش تعيشوها صح. يعطيك الصحه رشا كنتي معنا لو باساج تاع اليوم اللي حضرنا فيه على لا كومونيكاسيون. ميرسي بور لا كومونيكاسيون اللي راكي ديرها مع لي زوديتور. On apprend à communiquer. Exactement. يعطيكم الصحه نتوما اللي
تبعتونا في عيشها صح دي نهار اليوم. دونك نقول لكم ميرسي بوكو، كنتم معنا في زابيل، كنتم معنا في لاباج فيسبوك. يعطيكم الصحه كاملين وين ما كنتم. سلام. Très bien, merci à toi. يعطيكم الصحة كامل اللي تبعتونا في اللايف. جيسبر كو كنا فدناكم. دونك كيما قلت لكم لا سوليوشن elle est très simple. لازم كو الواحد يكون عنده لو با انه يفي لو بروميير با pour casser la barrière. وي هضره باطل، سي غراتوي، vous pouvez ماشي دايما communiquer. حاجة جي روماركي واقيلا انت عندك بروبليم كومونيكاسيون سبق انت تكحي كاش ما كاينه حاجه نهضر فيها. سي با لو كوفيد t'inquiète. نو جي تو دي. دونك يعطيكم الصحه اللي كنتوا معنا في اللايف تاع اليوم. تبعونا ديما عيشها ساعه على 94.7 FM. ونتلاقاو ان شاء الله بيتيتر جودي بروشان، سينون دون دوطخ نيميرو ان شاء الله. خليو لنا لي تعليقات نتاعكم، واميره راح ترجع لي ستيلو تاعي. هاد ستيل افيك كوم اسمو سا سابيل ريفيان. فوالا ثانك يو ميرسي. على بروشان ان شاء الله. دونك اللايف راح يكون يبقى في لاباج تاعي، ونعاود ننزله لكم سور يوتيوب باش هكذا تشوفوه كيما تحبوا. باي باي.